صباح الخير. لما نذكر الرحابنة ما فينا إلا ما نتوقف عند فيليمون وهبي ونصري شمس الدين يلي اكتمل معهم البناء الرحباني. فيليمون وهبي يلي أطلقت عليه سيدة فيروز لقب سبع الأغنية وشيخ الملحنين، ونصري شمس الدين يلي عرف بعملاق الغناء اللبناني والعربي، تم تكريمهم بتحية من مهرجانات بيبلوس بعرض غنائي بيحمل عنوان نصري وفيليمون بالبال لأسامة وغدير الرحباني. تفاصيل أكثر بهالتقرير. عملاقين بتاريخ الفن اللبناني بعد بالبال، نصري شمس الدين وفيليمون وهبي مؤسسي الأغنية اللبنانية. أعمال حطت رحالة على مسرح مهرجانات بيبلوس الدولية، والتوقيع على التريو الرحباني أصحاب الأفكار الأصيلة. اليوم يمكن حلو نستذكرون بهالجو اللي نحن عم نعيشه، يمكن نحن بحاجة شوي لهالرومانسية، بحاجة لنتذكر شوي لبنان يلي وما مش حكي كليشيه، لبنان يلي بالستينات والسبعينات يلي فعلا كان في الفن كان له غير وزن والشخصيات كان لها غير وزن. نفتقد كثير لنصري وبحضوره المسرحي، وايضا لطرافه فيليمون والحان وكل هالاشياء. يعني حبينا انه هيك تكون نوع من هاللقاء مع هالناس ونستعين فيها الحنين، الحنين الماضي، الوعي الشعبي اللي ربيانين عليه واللي موجود عندنا. ما في شك انه هودي الاغاني بقيوا بالذاكرة الذاكرة الجماعية بالبلد بلبنان وبالدول العربية وبالعالم بعتقد. فشغله حلوة كثير انه ترجع بشكل جديد، ما تغير الجوهر اكيد، مع توزيع جديد، مع غنى جديد من غسان صليبه وسميه بعلبكي وباسمة. أعمال الثنائي نصري وفيليمون تقدمت عبر عرض ومسرح مزج بين الصوت والغناء والموسيقى. توزعت الأدوار بين الفنان غسان صليبة والفنانتين سمية بعلبكي وباسمة. أما الرابط بين المشاهد فكان للممثل رفيق علي أحمد. بتذكرون وبقول انه بأسف انه في جيل مثل ما هو ما عاش هذه الفترة، نحن لحقنا شوي منها. بتمنى انه تستعاد هيدي الذكريات والاعلام يركز كثير على هذا التراث المهم اللي هو هويتنا، يلي منه لازم نحن نبتكر جديد. عن شو عم تحكوا؟ تفضل انت جزء من القصة كلها. وقت اللي عم نتذكر هذا الزمن الجميل مش عم نتذكر شخصيات، عم نتذكر حالة، عم نتذكر صورة، عم نتذكر وطن من أوله لآخره، عم نتذكر ثقافة وطن، عم نتذكر حنين وطن. نصري شمس الدين ولا فيليمون وهبي هو مشان نرجع نحيي هالكبار عنا. أنا بعتبر هيدي الليلة من أهم مهرجانات اللي عم نشهدهم، عم نحضرهم وراح نكفي نحضرهم. وبعدين هيدا الجو الحلو والعجقة على الباب، 4000 5000 شخص يجوا تيحضروا هيدا الشيء، بتصور كثير منيح، ويعطيكم الف عافية. وان شاء الله كل المهرجانات بيكون عندها هيك دائما لفته للفن اللبناني الاصيل. ليلة جبيل حملت معها نوستالجيا إلى الزمن الجميل والعصر الذهبي للأغنية اللبنانية. طلوا طلوا الصيادي وسلاحهم يلمع، يابا في عصفورة لون رمادي بتقوم تتدلع من وادي لوادي، ما قدروا عليها الصيادي. أيام بيي كنت اسمعهم، هلا. وهلا راجعه تأتذكر ايام بيي. هي انا عشت بلبنان وبعدين رح عشت بسويسرا 45 سنة، ناقصني كل شيء لبناني ورز الله على فيليمون وهبي يا الله. الصوت الحلو والفرحه والمرح والايام القديمة الحلوة، ايام زمان. مبسوطين، عم نحس حالنا عم نتذكر ايام قبل، ايام بيروت، ايام المهرجانات القديمة، بيكاديلي. حلوة ذكرياتنا نعيش مع الفن الاصيل والغنى الطبيعي الحلو. الحقبة الذهبية يعني أنا بقدر ما بترجع للأسف، يعني هلا في أشياء كثير حلوة بس القديم كان ما بيتمن. الثقافة الفنية ما في شك موجودة كثير بلبنان، والدليل هلا العدد الناس اللي شايفتيهم قديش بيقدروا هالشيء. بنشكر لجنة مهرجانات جبال على تكريمها للكبار، وإن شاء الله دايما بهالعطاء. كل 200 سنة بيجي شخص مثل فيليمون ومثل الرحابنة، بدنا ننطر بعد شي 200 سنة ليجي. لفيليمون وهبي سنفر له على السنفريان، وشو ما قال لك سنفريان. الاغاني كلها هيدي بتضلها دايمه، والدليل على ذلك شوفي هلا الناس هيدي ليش جاي، لانه اغانين حلوة، الحان حلوة، كلمات حلوة. ومنتابع حلقتنا مع المهرجانات اللي انطلقت بمختلف المناطق اللبنانية. محطتنا هلا رح بتكون من مهرجان مارليس بأنطلياس بأمسية أحياها الفنان زياد برجي. كل التفاصيل بهالتقرير. صرنا ساعتين كثير مبسوطين، الاكل تمام والفرقة بتجنن وكثير مهضومين وعقبال كل سنة. والعانه الليلة على طول العانة بنطليات، بدنا نغني وبدنا نرقص وكل شيء. بهالأجواء الحلوة وبحضور كثيف انطلقت مهرجانات مار الياس أنطلياس اللي أصبحت تقليد سنوي تحتفل فيه رعية مار الياس بساحة الكنيسة. فأحيا اليوم الأول من المهرجان الفنان زياد برجي لأشعل المسرح ورقص الجمهور على أجمل أغنياته. بحب أغانيه لزياد وهو هيك مهضوم وقريب للقلب والحانه حلوة، ما بكفي انه مطرب كمان ملحن، عنده اغاني كثير حلوة، مهضوم هو كمان. انا قلبي عليك ولو احلى غنية له هيدي، انا قلبي عليك مش منك انا خايف، انا خوفي عليك. كثير بيعمل شغل حلو مخيف، كثير بنحبه، بيعجبنا كثير، من هيك نحن هون، وخصوصا هلا حيغني قصة نانسي عجرم كمان لانه هو بيلحن له. عم بنحتفل روحيا وبنحتفل ترفيهيا للعالم حتى نجيب هالعالم كلها سوا تجتمع، وايام صيفية وايام حلوة. المهرجان انطلق بمناسبة عيد مار الياس بسهرة غنائية مع الفنان زياد برجي وفرقته، ورح يستمر برنامج المهرجان لمدة 4 أيام لتفتح ساحة الكنيسة أبوابها بكرمس يومي ومساحة خاصة للأطفال، إلى جانب السهرات اللي بتجمع وجوه فنية عديدة. كثير مطربين مهمين، كثير برامج حلوة، حتى للأولاد بتقدم ألعاب كثير كثير ومجانية تقريبا. بننطر من سنة لسنة هيدا العيد، وجو كثير حلو والمطربين كثير احلى واحلى. اجاني ناس من استراليا، وهلا بعد 15 يوم جايين اولادي من فرنسا، وجايين ناس من الدنمارك. شو بدك اكثر من هيك؟ لو ما لبنان حلو والصيفيه حلوة ما كان حدا بيجي. حياة وعيشه وبسط، وعندنا هون الانسان بيجي بكفيك 5 دقائق بتصير بجبل و10 دقائق بتصير ببيروت. ان شاء الله على طول بنضل مجتمعين موحدين وكلنا قلب واحد وقاعدين ومبسوطين. شو بدك احلى من هيك؟ We love you بوجي. شو دوري؟ ايه دوري. طيب okay، شو يعني الكحل احلى من العمى؟ هذا هو السؤال يلي سالناه للناس، وبنشوف الاجوبة بهالتقرير. الكحل ولا العمى يعني شيء مأمن على الخفيف احسن من بلا شيء على الاخر، يعني نبعه نزازه ولا نهر ينشف، يعني بيجينا ايراد بسيط نحمد الله فيه، احسن من نهر يمكن ينقطع. okay حلو. لا والله هالبلد ماشي الكحل احسن من العمى، هذا عمى احسن من العمى، لانه ما في شيء منيح بهالبلد ابدا، ما في شيء احسن بدل عن احسن ابدا بشيء، كل مالنا لورا بكل شيء، ما بيتامل شيء، العمى موجود قولي بس الكحل ما وصل. البلد الى الوراء سر. والله العظيم العالم عم تبكي اكثر من العمى بكثير، نحن عايشين والله يتلطف فينا. بقولوا الكحل احسن من العمى، يعني السيء احسن من الأسوأ بمعنى. يعني مثلا تيجي المي عندك بالجمعة مرة ولا ما تيجي مثلا بالمرة. الكحل أحلى من العمى، هذا مثل إنه يكون الواحد مكحل أكثر أحسن ما يكون أعمى، ما بعرف. الكحل أحسن من العمى، يعني أجمع الكحل أحسن من العمى، مثل ما أكتب شغلة بقول لك الكحل مكسب أحسن من العمى. الكحل أحلى من الواحد يكون أعمى، يكون عينه مكحل شوي ولا يكون أعمى. بوكس حدا مكحله، هذه لغة الشارع، مين مكحل لك عينك، ولا يكون أعمى بشوف فيها شوي ولا أنه ما يشوف فيها بالمرة. يعني مكحل، بيكون مكحل بالكحلة يمكن السوداء هاي بالخليج بحطوها مش هون. يعني أحسن ما تعمل كحل. هو الكحلة اللي بكحلوا فيها العين مادة سوداء. ما ضروري كحلة، مثل هيدا بقوله شو هيدا المثل بينطبق على كحل عربي قديم، لأنه الواحد بس يتكحل بيتوجع كثير، فإنه يتوجع ولا ينعمى. العمى ما بقعد يشوف الواحد، الكحل يعني ألطف شوي من العمى. بس الأعمى مثل حكايتي كحل. معمص أحسن ما يكون أعمى. العمص ما بتعرف شو يعني عمص؟ بيطلع لبني آدم هون مثل العمل هيك، بيعمل هيك، عرفت شو يعني عمص؟ بيطلع لهون للاولاد الصغار للكبار، يعني صارت معي يعني صغير. الجزر بأول نظر، بس الكحلة بتأول نظر بتساعد على المسامات اللي تفتح. أنا آخذ اثنين سوا، الكحل والجزر. لك هذا مثل هذا، يعني الكحل بتكحل أحسن ما ينعمي. واحد يقول لك اكسرها اجبرها، ما تكسرها اجرها. ما هو هذا المثل خي، هذا المثل. مثلا بدي مصاري من واحد مليون ليرة، بيقول لي معي 100,000، بتاخذها ولا ما بتاخذ؟ لا باخذ ال 100,000 أحسن لي. من السؤال اليومي إلى كلمة اليوم، خلينا كمان نشوف كاميرتنا بمين التقت وشو هي الكلمة يلي اخترنا لكم إياها. الجيل القديم كان فيه خيراته، الارض تاكلي كل شيء بخيرها بلبنان، هلا كله على الكيماوي، ما بقى يسوى الكيماوي، راحت القصة. ما عم تسمعي؟ بويلك المحطة، هلا صار كله عمار، قليل بعد في اراضي ببيروت، كله صار عمار والعلي العمار. يعني بنايس كان البحر قريب. وين البحر؟ أنا كنت من هون اطلع من على السبيل امشي على حبس الرمل شوف البحر. طبعا نحن وصغار نروح على عجرم وعلى سمسمون ونروح نسبح، نروح نصيد سمك، نرجع بنشيلهم ونكبهم، تطلع وحده كبيرة بنخبيها ناكلهم. شو بيعملوا فيهم السمك؟ بالطلماي ب5 قروش نطلع من على محطة بننزل دغري على ساحة البرج. هلا 200 2000 ليرة وصلنا على ساحة البرج، وبعدين بدك تطلع بسيارة ثانية. أنا ورفقات، كل رفقاتي ماتوا، أمي وأبوي ماتوا، كانوا ينزلونا راحوا. هلا نحن عم نربي أجيال، أجيال المستقبل. في ناس بحبونا بالوجه، في ناس بالقفا بحبونا، واللي بيحبنا بنحبه واللي ما بيحبنا ما بنحبه. حبيبي يا مصطفى، كلهم بيعرفوني انه انا حكيت كان عمري 13 سنة لما حكيت، كان لساني معقود. هلا بكون واحد لسانه معقود بفوت على المستشفى بشقوا له اياه بيحكي. انا حكيت لما شفت الجنية، انا فات على البيت شفت وحده طويلة عريضة لابسه تاج بالزلط كلها ذهب بذهب لابسه، قالت لي تعا يا طارق تعا. طلعت عيني وصرخت يا امي، قالوا حكي الاخرس. وهلا عم بحكي منيح حكي. هلا بس ازعر بيطلع لساني، بس ازعر. ما كان في عمليات بالاول، بالاول اللي معه الزايدة بيموت. هلا كله هوين بشيلوا القلب بحطوا القلب. أنا ومالتي good very good، بيني وبينها 19 سنة. هلا البيت فاضي، الأربعة والأربعة تجوزوا، رجعنا على لسان جديد. هلا كل ما بدي جننها بقول لها بدي اتجوز عليك، بتقول لي بكب حالي من على البرندة إذا بدك تتجوز. خلاص 4 أولاد. هي اسمها حنان، أنا بعيط لها وحنا يا حنا يا تمر حنا يا حنو، ردي علي. هلا بكون هي عم تسمعني. القديم اللي كان هلا ما في منه. إذا جارك ضعيف بتشق عليه، لك هلا بيموت جاره بيفتح الراديو على الأغاني. كلمة اليوم كل شيء قديم أحلى.